Bonjour tout le monde. اليوم درت un gâteau d'anniversaire au chocolat. قلت نبارطاجيها معاكم. C'est un gâteau d'anniversaire درتو biscuit au chocolat fourré بلا mousse au chocolat. زدتلو le croustillant وماسكيت le gâteau تاعي بلا crème chantilly au chocolat. ودرت هاد la petite décoration décorيتو بلا fraise و لي boules de chocolat. فوالا ودائما نقولكم la décoration ترجع ليكم. فوالا دوك هكذا نخليكم تشوفوا كاع لي زيتاب كيفاش درت لو غاتو شوكولا. الوغ هنايا باش نوجدو لو بسكويت تاعنا جينواز ديالنا. شوفوا واش ندير فيها. انا تريبليت لا كونتيتي. هنا سي لو ميم بسكوي او شوكولا اللي نديرو دائما سوفون. لو بسكوي او شوكولا نديرو لو غاتو غولي و ميم طون ندير جينواز ونطيبها بار بياس. هاد لو بسكوي هذا ما تقدروش طيبوه في مول واحد وتقطعوه تالمون الي تري ليجي. تفتت لكم دو بريفيرونس طيبوه بار بياس. دوك نوريكم كيفاش نطيبوه بار بياس اشاك فوا. تشوفوه معايا في لي فيديو تاوعي نطيب هاد لا جينواز بار بياس. الوغ هنا نقول لكم لي زانغريديون. هنا كيما قلت لكم جي تريبلي. الوغ هنا شوفوا واش عندي. درت 12 حبه بيض. درت الصفار وحده ولي بلون وحدهم. عندي 210 غرامات سكر. عندي لو كاكاو. عندي 40 غرام كاكاو. عندي 110 غرامات فارينه. وعندي ان كويار كافي تاع لا لوفر شيميك. عندي 120 غرام زيت ولا 120 مليلتر. الو نبداو ديريكتومون. شوفوا تقدروا تستعملوا الباتور. هنايا دوك نخلي لي بلون تاوعي نضربهم بيان. لازم يطلعوا لي اون موس تولي رغوه. كي تبدا تولي لي رغوه نحط لو سكر تاعي اون 3 فوا هنا باش نتحصلوا على اون مورينغا. الوغ تبعوا معايا. هنا كي نشوف بياض البيض ديالي ولا لي رغوه هنا نبدا نحط لو سكر تاعي اون 3 فوا اللي قلنا 210 غرامات. فوالا هنا نتحصلوا على اون مورينغ. شوفوا تجي شاده روحها. هنا واش ندير شوفوا معايا. هنايا صفار البيض ديالي نحط له شويه من لا مورينغ ونخلط. هاد البسكوي لي تري ليجي نديرو سوفون معاكم. ندير به لي بسكوي غولي لا جينواز كيما حندير معاكم دوكا. نطيب بار بياسه فوالا ونحط اون دو فوا. جو بريفير نستعمل فويه ونخلط من الفوق للتحت. فوالا نكمل لو ريست. نخلط من الفوق للتحت. فوالا هنا نبدا نحط الزيت نحطو اون فيلي ونخلطها.
فوالا شوفوا البسكويت تاعنا ما يحبطش كاع. وبيان سور نحطوا لو كاكاو، الفارينه، نزيد une cuillère à café تاع لا لوفور شيميك. انا نحطو ان دو فوا ونخلط من التحت للفوق. نكمل واش قعد لي. انا نستعمل لا ماريز باش نتاكد بلي الفارينه ما قعدتليش لتحت. حنا لازم نجبدو مليح من التحت باش نعرف بلي لي زانغريديون تخلطوا مليحه. فوالا الوغ هنا شوفوا انا حنطيف هاد لو مول. انا المونطاج تاعي راح نديرو في هاد لو مول. شوفوا تقدروا ما تستعملوش لي مول هادوما، با فورسيمون لازم يكون عندكم. الوغ هنايا هادي سي لا ميم ديمونسيون. هنا هاد لو مول صغير نطيب به والمونطاج نديرو في هاد لو مول. الوغ هنايا لو مول ديالي من لهنا لو ديامتر تاعو 15 سنتيمتر. دابور واش نديرو، نحكم الالومنيوم ونحط البابي كويسون. لازم نديرو بابي كويسون. هنا الالومنيوم علاش درتو؟ باش لو ميلونج تاعنا ما يخرجلناش في لي كوتي. ونغلق. فوالا الفوغ تاعي راني شعلته على 180 درجه مئويه. طون دو كويسون حكموا ان بيك كي تدخلوها كيما مسكوتشو، كي تدخلوا لو بيك تاعكم يخرج لكم ناشف تعرفوا بلي سي بون تجبدوا لو بسكويت تاعكم. فوالا ونعمر، ما نعمروش حتى الفوق، نعمر فوق النص باسكو هذا البسكوي كي يطيب يتنفخ وكي يبرد يبدا يحبط. هنا ديباسيت شويه فوق النص. فوالا دوك هكذا ندخلو للفوغ على 180 درجه مئويه. انا نقعد نعس فيه نفاقد فيه. انا هكذا نطيب ومن بعد واش ندير كي يطيب لو بسكويت تاعي نخليه حتى يبرد، نديموليه، نزيد نعاود ندير لا دوزيام فوا لا ميم شوز، دو فوا، تخوا فوا، كاتريام فوا، نديرو 4 بسكوي. كي يطيب لي بسكوي نولو لكم ان شاء الله نوريكم كيفاش ديروا لو دوزيام بسكوي. الوغ شوفوا معايا، شوفوا البسكوي يطلع يتنفخ بصح كي يبرد يعاود يحبط. هنا شد لي طون دو كويسون 10 دقائق. كي جاتو 5 دقائق دخلت لو بيك صبتها مازال ما طابتش، زدت كملت لها 5 دقائق واحد اخرين. الوغ شد لي 10 مينوت. الوغ دوك هكذا نخليها حتى تبرد ومن بعد نجوز بالموس في لي كوتي هنا ونديموليها ونزيد ندير لو دوزيام. هنا نجوزو بالموس. فوالا ونديمولي. فوالا لا هوتور تاع البسكوي ديالي من بعد يحبط يجي بزاف خفيف. شوفوا البسكوي يجي بزاف خفيف. دوك هكذا فوالا هكذا ونخليه دو كوتي ونزيد ندير دوزيام بسكوي. لازم المول تاعكم يكون برد. هنا باش نوجدو لا موس وشوكولا. هاد لا موس وشوكولا تجي خفيفه وتجي بنينه وماشي حلوه بزاف.
الوغ هنا في الريسيبيون عندي 4 جون دوف 4 صفار بيض. هنا لا كريم فريش طلعتها بالباتور. هنا لا كريم فريش توجور نستعمل كريم فريش سون سكر. ديرو امبرانت، انا استعملت امبرانت نسيت رميت لا بوتاي باش نوريها لكم. لا كريم فريش ليكيد هذه تطلع تمتري. شوفوا لا كريم فريش لازم تكون بارده، ما ديروهاش في كونجيلاتور سينو ما طلع لكمش. ديروها في فريجيدير نورمال. كي تبداي تضربي بالباتور بداي بلا بروميير فيتاس، ومن بعد كي تشوفيها بدات دير شويه لي تري، تبدا دير لي مارك بالفوي، تبداي تزيدي لا فيتاس، تزيدي بشويه بشويه حتى كي تشوفيها تبدا تتقال كمليها ا غوند فيتاس. شوفوا تطلع لكم بيان فيرمه. شوفوا انا ملي ديكوفريتها وليت نستعملها دو توت لي فاصون. في صندوق الوصف نحط لكم لا مارك تاعها. هنا لا كريم ليكيد دارت 400 غرام. هنا نوجدو ان سيرو، هذا ان سيرو خفيفه. هنا نديرو 60 غرام سكر وندير 40 غرام ولا 40 مليلتر تاع الماء. لو سيرو تاعنا كما قلت لكم لازم يكون خفيف، غير يرفد الغليه حسبوا له 2 دقائق وطفوا عليه. نخلط لي 4 جون تاعي نديرها مانيويلا. تقدروا تستعملوا لو باتور. كي يوجد لي هذا لو سيرو نحطو اون فيلي ونقعد نضرب فيه بالفوي. فوالا. وهنا عندي شوكولا نوار. انا توجور نستعمل هذه دائما نقول لكم في ليموس ديروا شوكولا دو بون كاليتي باش ليموس تاعكم يجيكم بنانه. هنا درت 300 غرام دو شوكولا نوار. نحط في الكاسرونه 40 مليلتر ولا 40 غرام تاع الماء، نزيد لهم 60 غرام سكر. هنا نحرك جوست هنا السكر تاعي يذوب قبل ما نحطو فوق النار. فوالا. هنا دوك لو سيرو تاعي نحطو فوق النار، غير نشوف السكر تاعي داب وميم طون رفد الغليه نحسب له 2 دقائق ونطفي عليها. اونتر طون لي 4 جون تاعي نخلطهم بالفوي. كما قلت لكم تقدروا تستعملوا الباتور. هنا غير رفد الغليه نحسب له 2 دقائق ونطفي عليها. لازم يكون عندنا ان سيرو ليجيه خفيفه. نزيد نخلط شويه هكذا باش نعرف هذاك السكر داب مليحه. هنا جازو 2 مينوت. هنا نطفي عليها. الوغ هو سخون. نزيد نحرك شويه هاد لي 4 جون. شوفوا لو سيرو كيفاش يكون يجي خفيفه هكذا سخون. نحطو اون فيلي على لي 4 جون تاعي ونحركها. كي نشوف لي 4 جون تاعي تقالوا شويه. فوالا. دوك هنا نحط الشوكولا تاعي اللي قلنا 300 غرام دو شوكولا نوار ذوبتها او با ماري، نحطها كامله. وبيان سور نخلطو. فوالا. شوفوا نحصلوا على هاد لو ميلونج. فوالا. هنا لازم يكون تياده. هنا لازم الشوكولا ما يكونش سخونه. الوغ نبدا نحط شويه مع الاول باش نخفف لاباري تاعي. هنا نخلطو نورمال باش لو ميلونج تاعي نردو خفيفه. فوالا. ودوكا نحطها اون 3 فوا ونخلط من تحت للفوق.
شوفوا لا تكستور تاعها كيفاش تجي بنينه وتشهي. نديرها بزاف لي زونترومي تاوعي. تقدروا ميم ديروا هاد لاموس او شوكولا دون دي فيغينا. تقدروا ديروا ان غاتو ان اونترومي او شوكولا بلا موس، واللي قاعد لكم ديروهم دون دي فيغين. فوالا ونكمل لو ريست. لا موس وشوكولا ديالي، شوفوا لا تكستور تاعها كيفاش تجي تشهي هاد لاموسه. شوفوها انا نخدمها بزاف في لي زونترومي تاوعيا. الوغ هنايا دوك نديرها في لابوشادو باش يجينا ساهل لو طرافاي. هنا باش نوجدوا لو كروستيون، هنا عندي لا فايتين خدمتها ديجا معكم من فيديو، نحط لكم لو لين في صندوق الوصف. لا فايتين عندي 70 غرام. هنا عندي اون بون كويير ا سوب شوكولا ا تارتيني، ديروا شوكولا اللي تجي بنينه. وهنا عندي 20 غرام زيت. وهنايا دوبت شوكولا اولي، استعملت هذه درت 150 غرام. الوغ نبداو نحطو لو شوكولا تاعنا اللي قلنا شوكولا اوليه، درنا 150 غرام، ونزيد اون بون كويير شوكولا ا تارتيني، ونحط لا فايتين اللي قلنا 70 غرام. هنا نبدا نخلط. فوالا ونزيدو 20 غرام زيتة. فوالا نديرو الزيت باش يمشي لنا كي نديرو في البسكوي، كي نيطاليوه فوق البسكوي يمشي لنا فوق البسكوي. فوالا دوك نخلوه دو كوتي. فوالا هنا لحقنا لو مونتاج. شوفوا لي بسكوي تاوعي، شوفوا يخرجوا لكم 4 بسكوي. شتو كي يكون في الفوغ يطلع يدوبلي الفوليوم، بصح غير يبرد يعاود يحبط. فوالا شوفوا يجي خفيفه هاد البسكوي هذا خفيفه. نروحوا لو مونتاج. نحط ان كارطون على حساب لو ديامتر تاع لو مول ديالي. هنا عندي لو سيرو ا 30. لو سيرو ا 30 كاع تعرفوه، كيلا سكر 2 كيلا تاع ما، غير يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفي عليه. هنايا زدت له ليكستري دو كافي، اللي ما يحبش لو غو دو كافي يدير لا فاني، يخلي لو سيرو تاعو حتى يبرد يزيد له لا فانيا. الوغ هنا نبداو في لو مونتاج. لا بروميير دي شوز نحط لو بسكوي، نحط البروميير بسكوي بيان سور، نديرو لو سيرو. هنا نحطو لو كروستيون، ندير اون فين كوش على البسكوي. نحط لا موس. هنا نيطالي بالمغرفه خاطش لو مول تاعي مضيقه. فوالا الدوزيام بسكوي قلبوها. هنا ما نديرش لو كروستيون، ندير طبقه فيها كروستيون، طبقه ما فيهاش، طبقه نديرها، طبقه ما نديرهاش. نحط ديريكتومون لا موس. ونحط لو تروازيام بسكوي. هنا نحطو لو كروستيون، نديرو اون فين كوشه. شوفوا لا كريم معليش كي تخرج لكم في لي بوردور، لو كروستيون ما لازمش يخرج لكم. ما لا موس.
نكمل بلو ديرني بسكوي. لو تروازيام بسكوي نسيت ما درتلوش لو سيرو، بصح معليش هاد البسكوي بزاف خفيفه. هنا قبل ما نحطو ندير لو سيرو، بيان سور نقلب لو بسكوي تاعي وندير لو سيرو من الفوق هنايا، ما نكثروش بزاف، ونحط لاموس. هنا ندير اون فين كوشه ونيطالي بيان سور. لي 4 بسكوي جاوني على لا هوتور تاع لو مولا. هنا شوفوا با فورسيمون لازم يكون عندكم لو مول كيما قلت لكم. اللي عندها لو مول دير لو مونتاج في لو مول، اللي ما عندهاش تحط بسكوي فوق بسكوي يجيها ساهله. فوالا دوك هكذا واش ندير، لو غاتو تاعي نحطوه في كونجيلاتور واحد نص ساعه هكذاك يشد روحو مليح، ومن بعد نديمولي لو مول ديالي. اونتر طون نوجدو لا كريم شانتيي او شوكولا. انا لو غاتو تاعي حنماسكيه بلا كريم شانتيي او شوكولا بودر دو شانتيي، وهنا الماء يكون بارد، وعندي لا بودر دو كاكاو نديرو اون بون كويير بودر دو كاكاو، وعندي 100 غرام دو شوكولا نوار ذوبت هاديه. الوغ هنا نبداو نخدمو لا كريم شانتيي تاعنا. هنا نخلط باش لا بودر دو شانتيي ما تقعدش تحتها. هنا تقدروا تستعملوا لو باتور. شوفوا هنا كيفاش طلعنا لا كريم شانتيي. هنا نسيت باش نقول لكم لا كريم شانتيي درت 230 غرام تاع لا بودر دو شانتيي، زدت لها 260 مليلتر تاع الماء. الوغ هنايا نحط لا بودر دو كاكاو، ندير اون بون كويير. لو كاكاو هذا ماشي حلوه بزاف بنين كي تخلطيه مع لي كريم. انا شوفوا مانيش ندير لا بوبليسيتي، راني نوري لكم لي بون انغريديون باش تعرفوا واش تشريوا. فوالا ندير اون بون كويير ونزيد نحط اللي قلنا 100 غرام دو شوكولا نوار. بيان سور لازم تكون بارده، اونفان تكون تياده، تكون شويه تياد باش لا كريم شانتيي تاعي ما تحبطش. فوالا فوالا شوفوا لا كريم شانتيي او شوكولا تجي بزاف بنينه. هادي تقدروا ميم تفوريو بها لي زونترومي. نجبد من التحت باش تخلط مليح. توجور ان غاتو كيكون عالي، هادو ما نستعملوا هاد لي باي ندخلهم هنا في الوسط. فوالا من بعد كي نديروا لا كريم شانتيي تاعنا هذا كاع يتغطى. فوالا دوك هكذا نديرها في كونجيلاتور نخليها نص ساعه كما قلت لكم. الوغ هنا نسخن لو بول تاعي بشانيمو. تقدروا ميم كي تجبدوها من الكونجيلاتور تخلوها شويه طومبيراتور امبيونط فاسيلمون ديمولا لكم. لو غاتو تاعي نرفدو نحطو ديريكتومون باش يجيني ساهل كي نرفدوه. الوغ لا بروميير دي شوز ندير هنا من الفوق نديرو دائما اون بون كوش، ومن بعد نحو زياده باش ما يقعدلناش الفيد. فوالا ونحكم هذه كوبات نحي زياده. فوالا وهنايا شوفوا راح ندير لو موتيف ونحكم هاد لا ريغل، ولا حبيتو ديروا في هذه الدقيقه ديروها، انا تعجبني هذه العريضه. الوغ شوفوا جامي نحطوها هكذا قباله، توجور نميلو شويه وندورو 2 دورات 3 دورات 4 دورات حتى نشوفوا لو موتيف تاعنا جا بيان. الوغ بسم الله توجور نميلوها وندورو الدوره الاولى. ما تخافوش قعدوا غير دورو ميم يكون هذاك الفراغ تعاود تتعمر. نحي زياده هذا ونعاود
ندير لها، شوفوا نزيد ندور دوره وحده. فوالا هكذا نشوفها. شوفوا سقمت مليحه. دوك نقربها لكم وتشوفوها. فوالا شوفوا كي ندورها لكم هي تتغطى كامل، ما يوليش هذاك لو فيد. فوالا كما قلت لكم ميلوها، لا راغل تاعكم ميلوها، ما ديروهاش قباله وحده تسقم. فوالا دوك هنا بيان سور باش نسقمو هنايا شوفوا واش نديرو. هنا لا سباتول ديالي نشمخها في الماء وما نمسحهاش. هنا نجيبها هكذا فوالا، هاد الزياده كاع نحوه ونسقمها. فوالا لو غاتو تاعنا il est bien fait. سي نديرها يونيفورم. فوالا لو غاتو تاعنا راهو واجد. الوغ شوفوا هنايا ذوبت هنايا شوكولا نوار، درت 100 غرام تاع شوكولا نوار، زدت لها 15 غرام تاع الزيت. فوالا ذوبتها او بان ماري. دوك نحطها في لابوشادوي. لازم الشوكولا تاعكم تكون تياده، ما لازمش تكون سخونه سينو تفسدوا كاع لا ديكوراسيون تاع لو غاتو تاعكم. الفتحه ما نديرهاش بزاف عريضه، ندير تيست. فوالا بسم الله. نديرها وين حبيتها تحبط تحبطها. وين حبيتها تحبط نطول شويه في هذيك البلاصه، شي حاجه 1 سكوند ولا 2 سكوند. فوالا هنا باش نوريلكم. فوالا باش تشوفوا. فوالا وهنايا في الوسط نحط لو شوكولا ديالي. هنا ما نكثرش بزاف باش نمشيها، نغطي كاع هذا. فوالا حتى نلحقها هنايا، نمشيها كامله دو الشوكولا. روحوا غير بالعقله باش ما تخلط لكمش مع لا كريم شونتيي. فوالا ما تبوجيوهاش بزاف. دوك هنا نخلي حتى لو شوكولا تاعي يشد روحو مليح. هنا دوك نغطيو كاع لا سيرفاس. عندي هنا لا فريز وعندي لي بول دو شوكولا. لي بول دو شوكولا قعد لي شويه من لو بسكوي وقعدت لي شويه من لا موس شوكولا. خلطت لو بسكوي مع لا موس شوكولا، زدت لها شويه من لا كريم شونتيي وزدت لها 50 غرام تاع شوكولا نوار دايبه. خلطها بيدي، خليتهم فريجيدير يشدوا وحديهم. درت دي بول خليتهم فريجيدير ومن بعد درتهم في ان كلاصاج شوكولا. من بعد درت هاد لا بتيت ديكوراسيون بلا بوشادويا، حاجه سهله حتى لو شوكولا يشد روحو مليح باش نقدروا نديروا لا ديكوراسيون.
دي فوا ما يلصقوش لي فروي، يلصقوهم بشوكولا.